هذه اللحظة اللي كنا ننتظرها. فبعد 3 سنوات من العمل الجاد والتصميم والتصنيع والآن تجربة الحيوان الذي تم في أمريكا، ظهر النتائج ولله الحمد. خرج النتائج إيجابي، خرج آمن من خلال القياسات الضغطية اللي تم داخل الحيوان، وأيضا الملاحظات المجهرية للعرق وأيضا للجهاز نفسه. تبين أن الجهاز لم يكن عنده أي تأثيرات سلبية على الحيوان، بل أكثر من هذا. ظهر النتائج أنه الجهاز تمكن من توجيه الخلايات المناعية من الساق اليسار إلى الساق اليمين. فهذا يبين أن هذا أول جهاز في العالم ولله الحمد الذي يتحكم في توجيه خلايات من داخل العرق نفسه. فهذا كله فضل من الله سبحانه وتعالى. الإحصائيات تقول أن هناك تقريبا 7 ملايين من الأشخاص في العالم في آخر مرحلة من مرض الكلوي المزمن، وأن هناك تقريبا 11 مليون شخص يموتون من جراثيم داخل الجسم وعدم استطاعة الجسم أن يقاوم ضد هذه الجراثيم. فمع هذه الجهاز إن شاء الله الذي ثبت في أمريكا، يمكن بإذن الله أن يتم علاج هؤلاء الأشخاص في العالم، وهذا نصر كبير من الله سبحانه وتعالى. وآخر شيء أريد أن أختم به هذه الفيديو وهذه الرحلة هو قول الله عز وجل، وهو يقول: إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.